لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله. رزان خوش حارم لواني 809 لواني كاين تفسير القرآن بيروز بيم وخزمتان بس رزامندي رب العالمين وهي وادان ميوي آج السودي لوربقرن. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. باڵێ خۆشەویستان دیارە ئەو تەوجیهە لە بۆ پێغەمبەر صلى الله عليه وسلم و لە دوای پێغەمبەر صلى الله عليه وسلم هەموو ئەوانی شوێن کەوتێ ئەو پێغەمبەرانە صلى الله عليه وسلم لە مەقامی داعوە بە چ شێوەیەک هەڵسوکەوت لەگەڵ مقابلەکەیان بکەن. ئەو کەسێکەوە فەرمان بە چاکە دەکات، ڕێگری لە خراپە دەکات، ڕێنیشاندەری خەڵکە لە بۆ ڕێگای خوا سبحانه وتعالى لەوانەیە على الأكثر زۆربەی جارەکان و لە زۆربەی شوێنەکان بە شێوەیەکی نەشیا و هەڵسوکەوتی لەگەڵ بکرێ، خراپەی بەرامبەر بکرێ. ئیتر لە مقابلدا خۆدی العەفوە لە جیاتوی فکر لە تۆڵە سەرنەوە بکەیەوە، بەڵکو عەفو وەربگرە. عەفو مەقامێکی بەرزەوە کلوانەی ڕابردوش باسمان کرد، مەقامێکی بەرزە هەوڵ بدە دەستت پێ بگا. عفو يكك لصفات رب العالمين كصفات عظمته خواه سبحانه وتعالى. يتر حول بدأتوش خذ العفو أو صفة دست بيبقى أو قورية دست بيبقى تاوكو حزب تام لذة حلاوتي عفو بكي ناظروا درون تاوكو بردي تواصل بردي بردوان بون لقى المقابل كد أويش بردوان بي تاوكو لنتيجة دا بلكو ببتماي أوش كوا مقابل كد أو دعوة بانجوازيتو قبول بي. بلا لباش ندفرم وأمر بالعرف وأمر بالعرف وكل تفسير سعد الله أي بكل قول حسن، بكل قول حسن وفعل جميل. كواتا فرمان بك بهمو بابلين قول قسيشي جوان وهبهمو كارو كردويشي تاك وخلق كامل للقريب والبعيد. وخروشتك فرمامك بخروشتك شي كامل وجوان لبو أو كساني كوالد نزيكم لبو كسان ليد دورا فاجعل ما يأتي إلى الناس منك. يترهول بدا أوي كوالتو دردتي لبو خالشي تسبي إما تعليم علم يعني علمك فيريان دكي أو حث على الخير يعني هاندانك لبو تساكا يا فرمانيان بيبكا بصلي رحم بجيب جينا أو تاكا لقل داكو باب دكن يان إصلاح لنوا خلشي بكا يان نصيحة آموش قاريشي بسوديان بكا يان أوتا رأيشي راستو دروسيان بيب بخشا لقرفتك هاتا بيشيان يان يارمتي دربة لسر تاكا وتقوى يان ريقريك بكا لخرافة كاري يان إرشاديك بكا إرشاد ورينمونيك بك لبك ومصلحتي شي دينيا دنيوي أو خلق بدزبيني. أولا تفسير سعدي وأمر بالعرف بوشوه. لا تفسير معجزي وليكن همك أن تأمر الناس بالعرف. كاتب خميت أوبي فرمان بخلشيبك بعرف عرف تيا. والعرف في هذه المرحلة المكية التي نزلت فيها سورة الأعراف. عرف لو قناغي كواسورة أعراف لدابزي لمكي هو ما يسميه العرب عرفا أو كوا عربي أو كات لو كومالجاي كوا في عمر صلى الله عليه وسلم تداد جيا لمكة لو كاتك صورة أعراف دابزي وهو البذل والعطاء. عرف دل بمصطلحي أوكات بمصطلحي أوكاتي كدابزيني آتكبوا عرف بمعنى بذل عطاء ومساعدة لذوي الحاجات والضرورات. ببخشة بخشينة هبي وهاوكاري كسانيك بك
كخاون بيداويستي وضرورة هاوكاريان بكي طلبوا ما نايدي. طبعا لا تفسير السعدي بعام فرمي عرف واتهمش تيش ساكن لقول لا فعل بلام لا معارج تفكر زيادة بعرفي أو كاتي دابزيني سورتي الأعراف لمكة دابع بزماني أوان عرف أويكوا بخشينة هبي يارمتي دان بهانا هاتنوي كساني خوان بيداويستيد هبي. طل إن هذا التوجيه للأمر بالعرف أو توجيه كخوي والفرمان دكاتنا فرمان بعرف بك يدل على أن الداعي إلى دين الله بلغير سرويك أو كسي كبانجواز ذكا لبو دين خواي قولا إذا اهتم في دعوته إلى سبيل ربه لو ريقاي كوا دعوة ذكاتن أجر جرنجي بتسيبدا بقضايا ذوي الحاجات كوات اللي ضمني دعوة كي جرنجي بو بابتان بداتا أواني كوا خاون بيداويستين لفقير وندار وهجاركان فدافع عنهم دفاعيان ليبكا وأمر باصطناع المعروف معهم وفرمان بك كساكل قال أو كسان بكري وحث على العطف عليهم ومساعدتهم خلشي هام بدا كوا عطف لقال خاون بيداويستي وفقير كان هبي ويارمتيان بدن استمال إلى دعوته قلوب ونفوس الكثرة الكاثرة من جماهير الشعب أجر وابكي لو حالتي زور بي زوري خلشي الدليان برو دعوة كدي لبرأوي الكثرة الكاثرة من الناس في كل عصر وفي كل أمة هم ذوي الحاجات والضعفاء لزور بي كاتكان لزور بي زيقاي كان زوريني خلشي لو كساننا كوار شروط خاون بيداويستين يتركاتوج لضمن دعوة كد بخوت هول بدي مساعدي كساني شوابكي وهروها هاني خلشي بدي لسر بخشينو بهانا وهاتنوي كسان شوي فقيرون ذا كواتا زور بي زوري خلشيج لو نوعنا كواتا أتو كسب قلوب زور بي زوري خلشي دكي. والدعوة إلى صنع العرف معهم تستعطفهم إلى الداعي يتدعوة كردن بانقواز كردن لبوي كوات ساكا لقل أو كسان بكي كوا خاون بيداويستينو هم فرمان بكي وخلشي هم بخوشت بكي لنتيجتها تستعطفهم إلى الداعي أتعطف أوان راد جيش لبو داعيك وتجعلهم يلتفون حوله ولذلك كذا دول البلد كوبنو وبذلك تتوجه أفكارهم بقوة لقاعدة الإيمان التي يدعوهم إليها فيستقبلونها ويستجيبون لها. لو حالتي كلا دوري داعش كوبنو أو دعوة إيمانية أتوديكي يتر أوان زياتر قبول يانو زياتر برو بيريودين. فإذا رأى المسيء أن حامل الرسالة يتكسج خرابة كاركاتي كوادبيني هالقري أو بيامة كوا بخوي خرابي لقل كردية قد أمر أصحابه بأن يقدموا له ولعشيرته العرفة كوا تكسى خرابة كاركش كوا خرابي لقل كسي داعيو لقل أو دينو بانقوازي كردية كوا برو خيري دبا كدبيني داعيو بانقواز هاني كسانيك ددا كوا تاكا لقل خاون بيداويستيكان بكنو بهانا ويان بين ككسكرا خراب كاركش أو دبيني بعد أن ثارت فيهم الحمية وهموا بأن ينكلوا به وينتصروا لقائدهم ورائدهم والداعي إلى سبيل ربي بالحكمة والموعظة والجدال بالتي أحسن فلا بد أن يتصاغر في نفسه ويتراجع عن موقفه ويحاول التكفير عن السائد كواتا كسكرا بكارش كدبيني بان خوازك لمقامي دعوة دا بعكسه لزياتي ويكوا خرابي لقل ذكري أو هاني خلشي بدا أواني خاون بيداويستين كاك بهانايان ورن كسا خرابة كاركش لو حالته حزبك كي خوي دكا وبشمان دبتولو خرابي كرديتي وزياتر دبت ماي أو كوا أويج دلي راب تشيشي لبو دعوكي وكل قاسمي وزاد الله ولما كان الناصح لغيره كالمعرض لعدوانهم يتر أويكوا نصيحة كارة أويكوا نصيحة كارة لبو غير خوي كالمعرض لعدوانهم لبروي متعرضة معرضة لبو كوات تجاتي بكري ثلث بما يحتاج إليه في ذلك لو توجيه سيم أويكوا أو كسيكوا بانخوازة معرضة كنصيحة كارة معرضة لبو كوات تجاتي بكري لو لسيم نصيحة دفن أعرض عن الجاهلين
لا بكوا لكسانشي جاهلون فام أي المصرين على جهلهم أو جاهل شيء أو مصر لسر جهل خوي فلا تكافئ السفهاء بمثل سفههم يتر أو كسيكوا سفيها أتوج بالمقابل سفاهة برامبر مكوا ولا تمارهم لقال بيدا مرو واحلم عنهم حلم صبر برامبري وغض على ما يسوك منهم سأقوى الشبكة لويكوا للآن أوانوا توشد لا تفسير استعد له ولما كان لابد من أذية الجاهل إثر لابد منه أو كسكوا أو رجاد قري تبر كساني شزاهل آزار الدن أمر الله تعالى أن يقابل الجاهل بالإعراض عنه فرماني بيكر دي خواهي سبحانه وتعالى أو كساني كوا زهلي بران بردكان خواهي قول فرماني أتوش لا يعني ليبكوا وعدم مقابلته بجهله كواتا أويش لبران بردا مقابلة زهلي وان أويش زهلي بران برد نكاتوا فمن آذاك بقوله أو فعله لا تؤذيه أو كوا أزيات الددا بقسي وبكر دوي أزيات مدى ومن حرمك لا تحرمه أو كوا محروم الدكا أتوش محرومي مكا ومن قطعك فصله أو كخزمة قطع سلي رحم لقال لك أتبرو السلي رحم لقال زي بقينا ومن ظلمك أو ظلم اللي ذكا فعدل فيه أتو عدالتك لبرانبري لا تفسير معالج ضلي ونفهم من هذا أنه من غير المستحسن إدارة الظهر لهم كواتا وأعرض عن الجاهلين ضل إعراض منزلة وسطى بين المواجهة والإدبار لا يعني ليبكوا نروي تيبكا نبشت تيبكا لا يليبكوا ضل أنه من غير المستحسن إدارة الظهر ساكنية بشت تيبكي والتولي عنهم بل المطلوب الاكتفاء بمجرد الإعراض عنهم إذا تطاولوا وتمادوا في السفاهة وتصرفات حمق الجاهل كواتا كاتك وكسي جاهل بقمجي بأدبان بران بردزولي بشتي تيمكا روشي تيمكا لا يليبكوا والمراد بالجاهلين هنا هم الذين يتسافهون على الفضلاء كليرز دا أخوي قرباز للجاهل كان دك أواني كوا سفاهدا وين البرامبر بكساني الشريك بيكو محترم فيخاطبونهم بالأقوال النابية القبيحة أو بالشتائم والسباب يتر دين مخاطبة عندك بكارو كردوو بقسي زور نشياو أتولان ليبكو والله ميان مدوا كواتب راسي آدابي زور زوانا خواهي قوري باسي دكا كتعبير لسر قوري هالقري بيام دكا يتر تمشا دكا بيام صلى الله عليه وسلم وابوا وأصحاب شواب وإخوان لرازي وكل حديثيك وإمام بخاري جرتو ابن عباس خواهي يقول لخوي باب الرازي بيتندفرمي عييني كري حسن هات بميوان داري فنزل على ابن أخيه بو ميواني برازاكي خوي كوا حري كري قيس بو إذا حري كري قيس جفرمي لو كسانبون كوا إمام عمر خواهي لرازي بلا مزلسي خوي دايدنان أواني كوا قراء بون حافظي قرآن بون أواني لمجلس إمام عمر بون عادة أواني لمجلس خوي دادنا مشاورة يعني بيذكر أو ذا نجنز بان ياخذ بتمن بان حري كري قيسيش يقبلوان إتر عيينا كاتكوا ميواني حري كري قيسة كبرازايت بيدلي دلي يا ابن أخي هل لك وجه عند هذا الأمير آتو اشتكت بذكري عند توين زيارتكم لورق الله أو أمير المؤمنين أجر بيد ذكري إذنكم لورق أوج دلي بلا إذن لور دقرم تفرمي يتر حري كري قيسي كي يقول لوانك ولا مدرسي إمام عمر دادنشتن إذن لإمام عمر كوا أو بياوهات إمام ديويتن بيت خزمتد إمام عمر إذني دا كاتكوا هات جوري سيكرد أو كابرايا عيينا دلي بإمام عمر فرمو بإمام عمر قوت هي يا ابن الخطاب كاتب أسلوبك أي كري خطاب فوالله ما تعطينا الجزلة والله لو مال داراي لبيت المال لبردستا زور ما نادي ولا تحكم بيننا بالعدل حكمش بعدالتنا كل نيوان مال سبحان الله يعني إمام عمر كوا مشهور بعدالتنا حكم لبين ما بعدالتنا كي زورش ما نادي لبيت المال يتردفن فغضب عمر
إمام عمر توره وآخرنا خوش ويتهام باطلانا حتى هم أن يوقع به حتى خريق بو نيتي بو خستو لي بدا بلام حر كرة قيسي فرمي يا أمير المؤمنين أي قوريبا وبروادارا إن الله تعالى قال لنبيه صلى الله عليه وسلم خاي قورا سبحانه وتعالى ببيغمبر كيدا فرمي صلى الله عليه وسلم خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين لا بكولك سانش الزاهل وإن هذا من الجاهلين يتر أوش كسيش الزاهل لوي يقسي برامبر الدكاء قال فوالله ما جاوزها عمر حين تلاها عليه ابن عباس دفن كيج لما السكيبوه والله كاتك وإمام عمر حصتا ويشتي اللي يبدأ كأو آتي له خين دوا قلتيش ولا زاهلانا يا أمير المؤمنين دفن إمام عمر تزاوزي وآتي نكر كاتك ولا بو خين دراوا يكسر سارد بوا وكان رضي الله عنه وقافا عند كتاب الله كواتا هر كاتك آتي لكتاب خواهي قلوه بخين درابا يكسر راد وستا يكسر راد وستا پابند بو بآت خواهي قورك أوش بيويست صفتي هم إيمان دارك بيتان وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون